هذه هي دارنا جديدة، ما تنبحش علينا. قال لي ادخل شوف هنايا عمارة 27، عمارة 27. ندخلو نشوفو. ايوا 28 مغلوق، bloc 28 قال لهم مغلوق. هما كيف كيف les appartements كاع كيف كيف. مبروك علينا. ال faïence، faïence تاع الدخلة. شوية الظلمة هنايا. هذه تاع l'ascenseur، تاع l'ascenseur هذه. مبروك علينا. البلاكار هذا عمارة 27. إضاءة ناقصة شوية. Bon courage. Salut, ça va? Salam alaikum. Abbas. Ascenseur. راكي هنا؟ ارواحي ارواحي. ارواحي نشوفو غير هنا premier étage. ها. هادو البيبان دوك يبلاصيهم. كاين باب هنا وباب هنا. بسم الله. السلام عليكم. اسمح لي خونا، اسمح لي. كاينين هنايا جماعة خدامين. ارواحي هنايا. هاني نطلعو الفوق. اللي طلع من فوق. هنايا هنا l'appartement تاعنا كيما هذا هنا. هاني ان شاء الله في ال deuxième étage عمارة 27. مبروك علينا. هذه كوزينة. نغلقو الباب. الدراري راهم فرحانين. هذه كوزينة باستها سليوها ما شاء الله. سيوات باكار. هذه هي دارنا، هذه هي دارنا، قريب يعطوها لنا ان شاء الله. ها الثقة، الثقة. نشوفو من برا. هاي تشوفو طريق، هاي تشوفو طريق، هاي تشوفو طريق. عمارة 27. هاي الماروتي تاعنا. نعاودو نغلقو تواقي. بارك الله فيه اللي خلانا ندخلو. هذه الباب مغلوقة، الباب تاع البالكون تاع الكوزينة. شوفي faïence، faïence تاع ال couloir. الدراري راهم يجرو. افكار تاعك. لا لا مازال ما طلبتش électricité. كراسوهاش. ما شاء الله. Faïence، bagnio. Projet même pas لو تسيربا. مبروك علينا، مبروك علينا. الدراري يفرحوا حقيقة. هذا الدوش. خاصها شوية نقابة. نروحو للصالون، نروحو للصالون. دقيقة راني نصور في الصالون. ما شاء الله. وكان جبت مترا كنت قيس لكم شحال الطول تاع ال parabole هذا la prise. Prise 5، فيه 5 prises صالون. نشوفو من برا ومازال تركب الزجاج تاعو. بالكون تاع الصالون ما شاء الله. مبروك علينا، الحمد لله رب العالمين. انا كي عطوها لي سجدت شكر يا جماعه، نسجد سجدة شكر لله عز وجل، ونشكروا كاع القائمين اللي خدموها. هذه نظرة هايك بوسماعيل تحت لوف لايت بان ما شاء الله. هذا الفيديو حصري. صالون شحال كبير. دقيقة دقيقة خلوني نصور. هذا المطبخ. دقيقة، هذه البيت تاعكم ان شاء الله. هذه ال chambre الأولى ال quatre، هذه ال chambre الأولى. صبري صبري صبري.